حنا فرحانين حيت شحال لينا المركب عاوشاني، واخا هذا السيناريو كل عام تيتعاود، كل عام الجيش خاصو عاوشاني قلبوا لنا على تيران فين يلوحونا، مرة قنيطرة، مرة سلا، مرة فاس. والحمد لله تنتمناو تكون انطلاقه ديال الفريق جيش ملكي، واخا ديك الصحوه اللي كنا تنتسناوها تكون في كاس العرش ولكن ما كايناش، وان شاء الله بغينا البطوله وعلاش لا، وبغينا ان شاء الله الدراري اليوم يجيبوا 3 بوان، وعيد ميلاد سعيد الالترا عسكري، داكشي علاش جينا نحتفلوا بهاد الدراري الصغيور ان شاء الله. نقول لك جينا انا والوليد وبغينا نشوفوا الجيش الملكي وعلى تربح، وهذا الشيء اللي كنتمناو. تحية عسكرية لجميع العسكريين. ثانيا التيران هذا وهمون بانه كان كيتصلح، هو اصلا ما كانش كيتصلح، ما يمكنش شي تيران يكون كيتصلح ومن بعد مباراة وحده ويفتحوا فهمتي. وثانيا اداره بغيناها ترحل، ما تبقاش يمكن لا ايوبي لا والو، ما تيوهمونا ببطولات، تيوهمونا بداكشي ديالهم، ما كاين لا بطولات لا والو. الجماهير العسكريه كنتمنى من هذا النهار هذا يكون 3 بوان، نزيدوا نقدموا المرتبه ديالنا في البطوله ان شاء الله. كما كتشوفوا حنا راه ما عندنا لا فرقه لا والو، كنجيو نشجعوها وكنموتوا عليها، واليوم جاي ان شاء الله تحيه ولاد الشمال طامعين في 3 بوان وديما عسكر وديما عبادي.